بسم الله الرحمن الرحيم. بيان رقم 2. ها نحن اليوم عائلة الشهيد محمد لمين هيدالة بتضامن مساندات من الجماهير الصحراوية الرافضة لكل أشكال الظلم والطغيان والعبودية بمرارات الحزن والأسى والمؤاساة. نحيي الذكرى الأولى لاغتيال ابننا بعد مرور شهر على اغتياله بشكل همجي بربري عنصري وفي خرق الصافر وممنهج للقانون الداخلي والدولي وكل قيم الإنسانية وبسياسة انتقامية ينهجها النظام المغربي. فقد استباح النظام المغربي دمائنا واستحل عرضنا وانتهك حرمتنا نهارا جهرا أمام المرء ومسمع الأمم المتحدة والمنتظم الدولي وقوات المينوسو التي تقع عليها المسؤولية المباشرة بصفتها مراقبة للمنطقة. أين حقوق الإنسان؟ أين الشرعية الدولية؟ أم أن الشعب الصحراوي ليس مدرج ضمن قائمة شعوب العالم عندما اعتمدت الجمعية العامة للأمم المتحدة الإعلان العالمي لحقوق الإنسان في 10 ديسمبر سنة 1948؟ والشاهد هنا أن الشهيد محمد لمين هيدالة ليس إلا نموذج للآلاف الحالات من الجرائم المرتكبة في حق الشعب الصحراوي من طرف النظام المغربي. فإننا نوضح للرأي العام الدولي والوطني أنه بعد 15 يوما من وفاة ابننا بالمستشفى عمدت السلطة المغربية حسب قولها في الإذاعة الجهوية بقناة العيون دفن جثمان ابننا في غيابنا ودون علمنا. وفي وقت كانت فيه عائلة الشهيد الصحراوي محمد لمين هيدالة تنتظر فتح تحقيق في المجموعة عن مطالبها المعبر عنها في الشكوى المسجلة تحت رقم 9/31/04/2015 لدى الوكيل العام للملك لمحكمة الاستئناف بالعيون تاريخ 12 فبراير 2015. أقدمت السلطات المغربية بتاريخ 22 فبراير حسب بلاغهم في الإذاعة سالفة الذكر أن دفنت محمد لمين هيدالة المتوفي بتاريخ 8 فبراير 2015 بمستشفى الإقليمي الحسن الثاني بمدينة أكادير المغربية. وتتلخص مطالبنا نحن عائلة الشهيد الصحراوي محمد لمين هيدالة وفقا لما جاء في شكوانا للوكيل العام للملك بالمحكمة الاستئناف بالعيون. أولا اعتقال 3 جنات والبالغ عددهم 5 المعتدين على ابننا الشهيد محمد لمين هيدالة الذي تسببوا له في جروح وإصابات خطيرة أدت إلى وفاته بتاريخ 8 فبراير 2015 ومتابعتهم قضائيا ومسؤوليتهم على قتل ابننا وفي إلحاق الضرر المعنوي بجميع أفراد العائلة. ثانيا استدعاء الشهود المذكورين في الشكوى لأداء بإفادتهم حول قضية الاعتداء على ابننا الشهيد محمد لمين هيدالة من طرف 5 جنات بشكل أدوا إلى إصابته بجروح خطيرة انتهت بوفاته. ثالثا فتح تحقيق في إهمال الطبي الذي طال ابننا الشهيد محمد لمين هيدالة بمستشفى مولاي الحسن بالمهدي بالعيون من طرف الدكتور نوفل الهاشمي الذي خضع أمامه ابننا لعلاج أكثر من مرة دون أن يهتم بوضعه الصحي المتدهور. الاعتقال التعسفي الذي تعرض له ابننا الشهيد محمد لمين هيدالة بداية من الساعة 12 ليلا بتاريخ 31/2015 إلى حوالي الساعة 10 صباحا بتاريخ 2 فبراير 2015 من طرف عناصر وضباط الشرطة القضائية بولاية الأمن بالعيون. بالرغم من وضعه الصحي المتدهور الذي استوجب من الشرطة نقله 3 فترات في ليلة اعتقاله 3 فترات ليلة اعتقاله. تعريض ابننا الشهيد محمد لمين هيدالة لاستنطاق من طرف ضباط الشرطة القضائية وهو في وضعية صحية لا تسمح له بذلك بدليل أنه نقل إلى مستشفى المسمى الحسن بالمهدي 3 مرات متتالية ليلة اعتقاله. استنطاق ابننا محمد الشهيد محمد لمين هيدالة من طرف وكيل الملك لدى المحكمة الابتدائية بالعيون وهو في وضعية صحية صعبة دون أن يأمر بنقله إلى المستشفى لخضوعه للعلاج. رابعا إجراء تشريح طبي مستقل على جثمان ابننا محمد لمين هيدالة يشرف عليه أطباء مختصين في الطب الشرعي
لتحديد أسباب الوفاة ولتحديد ما إن كان قد تعرض ابننا للتعذيب أثناء الاحتفاظ به رهن الحراسة النظرية بمقر الشرطة القضائية بولاية الأمن بالعيون. خامسا، تسليم العائلة نتائج التشريح الطبي وجميع التقارير والوثائق الطبية المتعلقة بالوضعية الصحية لابنها محمد لمين هيدالة أثناء خضوعه للعلاج في مستشفى الحسن بالمهدي والحسن الثاني بالعيون والمستشفى الحسن الثاني بأكادير المغربية. سادسا، المسألة والمتابعة القضائية للدكتور نوفل الهاشمي والمسؤولين في الشرطة القضائية لدى ولاية الأمن بالعيون. سابعا، دفن جثمان ابننا الشهيد الصحراوي محمد لمين هيدالة حسب بلاغ للإذاعة دون علمنا وفي تقييد تام للعائلة، مما يوضع أن النيابة العامة غير ماضية في إجراء أي تحقيق في مطالبنا للعدالة المقدمة من طرف أم الشهيد تكبر هدي، خاصة فيما يخص فتح تحقيق في الإهمال الطبي وعدم تقديد العلاج ضروري لابننا عند خضوعه للفحص أولي بتاريخ 31/2015 بقسم المستعجلات بمستشفى بما يسمى بالحسن بالمهدي بالعيون، وعند ذهابه بتاريخ 2 فبراير 2015 إلى المستشفى في اليوم الذي أفرج عنه مؤقتا من طرف وكيل الملك بالمحكمة الابتدائية بمدينة العيون. اعتقال ابننا من داخل قسم المستعجلات واستنطاقه من قبل ضباط الشرطة القضائية وهو في وضع صحي خطير، نقل على إثره 3 مرات إلى المستشفى ما يسمى الحسن بالمهدي بإشراف من مصلحة الضابطة القضائية بولاية الأمن بالعيون. مثول ابننا أمام وكيل الملك بالمحكمة الابتدائية بالعيون واستنطاق حول التهم المنسوبة إليه وهو في وضع صحي صعب ومحرج قبل أن يقرر متابعته في حالة صراح مؤقت عن عائلة الشهيد محمد لمين هيدالة بتاريخ 8/3/2015 العيون.